احكي لي يا عم صالح حكايتك ايه؟ عندي عيال رموني في الشارع. انا راجل كنت بشتغل باليومية، طبعا معيش فلوس. فجأة لقيت رموني 5 شنط كده، رموني في هدومي وراحوا مركبوني توك توك. ركبوني توك توك، جاب الحاجة، راحوا رامين الحاجة من التوك توك، وبتاع التوك توك راح واقف كان معاهم طبعا تبعهم. نزلت ألم الحاجة، بصيت لقيت نفسي في الشارع. رحت هناك البيت، لقيت بنتي بقول لهم افتحوا لي، ما رضوش يفتحوا لي. قعدت 10 أيام بره في الشارع. بقى كده لقيت انا عندي ابني قاعد في مدينتي، كان مسافر من الشقه دي على الطوب الاحمر. وقفت معاه طبعا، شغال في المهنه معمار، جالس في ست اضطهاد، اتصل عليه ما سالش فيا. انت عندك كام ابن وكام بنت؟ عندي بنت اسمها مروه وسيد ومحمد. سيد عنده 44 سنه. 44 سنة. ومروه اللي هي بعده، محمد اخر حاجه. ووالدتهم فين؟ والدتهم موجوده، ما هي اللي قومتهم عليا. طب هم ايه اللي خلاهم يرموك في الشارع؟ وده البيت ده ملكك بتاعك؟ لا، باسمك؟ شقه ايجار. شقة ايجار. طب ورموك في الشارع ليه؟ والله ما عارف رموني في الشارع، عشان عاوزين مصاريف وانا ما معيش. محمد لوحده قاعد في مدينتي معاه فلوس. محمد رماك في الشارع؟ يعني مين رماك في الشارع؟ هو الثلاثه. التلاتة؟ وامه. يعني خدوك؟ هم جايين مع امهم اكتر. يعني هم خدوك نزلوك من البيت غصب عنك؟ نزلت انا اجيب حاجه، لقيتهم ما دخلونيش. استاذ محمد، كلام ازي صح. حضرتك؟ كله بخير الحمد لله، كله تمام. ايه الحكايه ايه اللي كان بيحصل الفتره اللي فاتت دي كلها؟ هو الحكايه قديمه شويه. هو انا والدي عايش في السعوديه. مبدئيا هل انت مديت ايدك على والدك؟ خالص والله خالص، ولا عمري قلت له كلمه وحشه. طب هو ليه بيعمل يعني كده؟ اكتر مره اتضايقت عليه يعني فيها، وقلت له حاجه زعلته، قلت له انت ليه بتعمل معايا كده؟ دي اكبر كلمه قلتها. والناس كلها يعني ينفع نعمل بحث ونسال الناس، الجيران، كل الناس دي هيعرفوا طبعا في فضايا، في خناقات، كل الناس عارفه كل الكلام. كان شغال في السعوديه من السبعينات، عاش طول حياته تقريبا هناك. كنت بنشوفه كل 5-6 سنين شهر في السنه. الشهر ده كان بيبقى كان شغال في السعوديه؟ مبيض محاره، واحيانا كان بعد كده بقى مقاول يعني. يعني هو كان دخله كويس؟ اكيد كل اللي بيبقى في الفتره دي كان عايش في السعوديه. لكن كان انت ما دخله عندكش كويس. معلومه بدخله ايه؟ بص، دخله احنا كنا بعيد شويه عن حته الدخل، لان اوريدي هو ما كانش بيبعت لنا مصاريف. الموضوع كله ان هو من زمان مش بتاع مسؤوليه بيت، مش ان هو يتجوز ويخلف ويربي فهي دي المشكله، هو ده الاساس. انا والدي كان عايش في السعوديه فتره، يعني انا شفته على كبر. يعني هو كان بيجي كل 5-6 سنين، هو شهر واحد بس، وفي الشهر الواحد ده كان بيحصل مشاكل كتير هو والدتي، وبتضطرنا ان احنا بنسيب البيت. يعني هو كان بيوصل الموضوع ان احنا في الشهر ده تقريبا معظمه قاعدين عند جدتي لحد ما استقر في مصر سنه تقريبا 96 او 97. ما بيصرفش علينا، انا بشتغل وبصرف على نفسي، اختي بتشتغل وبتصرف على نفسها، اخويا بيشتغل وبيصرف على نفسه. حصل مشاكل بينه وبين والدتي، طردها من البيت. فانا خدت شقه في التجمع وسكنت فيها انا والدتي واخوه. عاش معانا بعدها بشهر تقريبا، وعايش معانا برضو، وانا اللي متكفل بالبيت. الكلام ده من 2007 لحد الوقت اللي احنا فيه ده، انا اللي متكفل بالبيت، من ايجار لاكل لشرب. انا ما اشتكيتش. في اخر 7 شهور دي هو جه عاش عندهم، هم يعني طلب ان هو يجي يعيش عشان اخته مش عايزاه يعيش معايا، فجه عاش مع والدتي وهي كانت رافضه، بس هو مع اصرار منا ان هي مش هينفع يبقى مش عايش معانا. يعني ابتدت المشاكل تزيد، كل يوم مشاكل، وصلت لمرحله ان هم راحوا لحد المأذون عشان يتطلقوا. المشاكل ابتدت تزيد، ابتدى يبقى في الجيران طبعا مشاكل وشتيمه وقال ان انتوا رميتوه في الزباله. ما حصلش الكلام ده. انا لو هرميه هو في الزباله هرمي امي، هرمي اختي. انا لو حصل مني ده كان هيبان في معاملتي معاه طول العمر. انا ما ربانيش، ما كبرنيش، مش زي ما بيقولوا. انا والدتي اللي مكبراني ومربياني، وكانت بتشتغل عشان كام واحد؟ احنا 3 اخوات، ولدين وبنت. حضرتك مديت ايدك على ابوك؟ ما حصلش خالص والله، ولا بلفظ ولا باي حاجه، ولا اي حاجه. انا رغم ان علاقتي معاه مش احسن حاجه. يعني انا يعني بنسلم على بعض، مش زي اي اب وابنه، لا احنا كان علاقتنا نسلم على بعض مش اكتر، ما نتكلمش مع بعض في مواضيع. مواضيع. بسألك سؤال، عندك استعداد تسامحه؟ انا بص، هو انا سامحه دي مش بتاعتي انا. يعني هو المفروض ان اللي بيتقال العكس، ان هو مسامح ولاده ولا لا. انا قصدي ان انت تلغي اللي فات. بص حضرتك، انا ما رميتش ابويا عشان انا زعلان